فالعيد فرح، وإذا كان العيد فرح لا بد أن نفرح. لكن بإيش بدك تفرح؟ أول شيء العيد فرح، تفرح بمغفرة الله، تفرح برحمة الله، تفرح بفضل الله. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله وبرحمته، فضل الله في عيد الفطر مغفرة للصائمين، وفي عيد الأضحى مغفرة للحجاج، بل لأمة محمد أجمعين، لأنه اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج. والحجاج في عرفات يقول: اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، فمغفرة عامة لكل أمة سيدنا محمد. لذلك لما النبي رأى في يوم العيد رأى رجلا عابسا طالع من بيته حاطط لادة، قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يبغض المعبس في وجوه إخوانه. حاطط لادة في يوم العيد، يوم العيد فرح، بدك تخرج من بيتك وانت مبتسم فرحان بمغفرة الله سبحانه وتعالى. فأول كل فرح بالله، فرح بفضل الله سبحانه وتعالى، فرح بأن الله قبلك عبدا من عباده. هي ما حدا بيفكر فيها، الله عز وجل أكرمني أن أكون عبدا من عباده. الملوك ما بتقبل من يكون عندها إلا يلي بتنقيهم، تنقي بتنقي الرجال المخلصين الأوفياء الصادقين أصحاب القوة أصحاب المنعة، هدول بتحطهم عندها. فأنت على ضعفك وعلى فقرك وعلى عجزك الله قبلك عبدا عنده. الملوك ما بتدخل لبيوتها إلا أعز الخلق إلها، أنت دخلك لبيته وأعدك ببيته. وأكثر من ذلك فضل الله عز وجل أن أجرى على لسانك اسمه، هذا فرح، هذا عيد. لو يعرف الإنسان شو معناتها الكلمة هي لأجرى كل أيامه وهو فرح بفضل الله، أجرى كلمة لا إله إلا الله على لسانك. وهذه كلمة جعلها أثقل من السماوات السبع والأراضين السبع، مثل ما ورد معنا الحديث البارحة من وصية سيدنا نوح لولده عند الموت، قال: أوصيك باثنتين وأنهاك عن اثنتين، أوصيك بلا إله إلا الله، فإن السماوات السبع والأراضين السبع لو وضعتا في كفة ولا إله إلا الله وضعت في كفة لأثقلتهن لا إله إلا الله، ولو كانت السماوات السبع والأراضين السبع حلقة، حلقة ما في إلها أول وآخر متصلة، نزلت عليهم لا إله إلا الله لقسمتهن، لو السماوات والأرض كانوا حلقة واحدة لقسمتهن لا إله إلا الله. فهي أجرى لسان على لسانك كلمة لا إله إلا الله، معناتها قبلك عبدا وأجرى ذكره على لسانك. ومن أجرى ذكره على لسانه قبيله أن يكون من أهل مملكته، قبلك تكون من أهل المملكة فيا هنيئا لك، تفرح بذلك لأن الله عز وجل وضع حبه في قلبك، وضع حبه في قلبك، من حبه عم تذكره. يعني ما بيحب الله ما بيذكره، لذلك النبي قال عليه الصلاة والسلام: علامة حب الله كثرة ذكر الله، وعلامة بغض الله ترك ذكر الله. فإذا ألهمك الذكر معناته قبلك حبيبا له. فيا سبحان الله، ما أعظم العطاء الإلهي
لو درى المؤمن هذا العطاء لأصبح ليله ونهاره في شكر لله وفي فرح على فضل الله الذي أكرم.